هلا بيك هناك داير قعدتك، فدوى لا تتعدى، لا تمشي وتمر، انت بس تامرنا واحنا بخدمتك. ذاك ابوي هناك واقف ينتظر، هلا بيك هناك داير قعدتك. هلا بيك هناك زاير قعدتك، انت بس تامرنا واحنا بخدمتك. هلا بيك هناك زاير قعدتك، انت بس تامرنا واحنا بخدمتك. كنا متحزمين بخدمة الماشيين، كنا متحزمين بخدمة الماشيين. كل سنة وكل عام نعقد رايتك، كل سنة وكل عام نعقد رايتك. فدوى لا تتعدى، لا تمشي وتمر، ذاك ابوي هناك واقف ينتظر. فدوى لا تتعدى، لا تمشي وتمر، ذاك ابوي هناك واقف ينتظر. وامه حضرت لك خبزها من الفجر، علقت التنور طلعت لك جمر. هي تعرف زين بخدمة الماشين، تعرفك بردان تدفى رادتك، تعرفك بردان تدفى رادتك. هلا بيك هناك داير قعدتك. هلا بيك هناك زاير قعدتك، انت بس تامرنا واحنا بخدمتك. هلا بيك هناك زاير قعدتك، انت بس تامرنا واحنا بخدمتك. كنا متحزمين بخدمة الماشيين، كنا متحزمين بخدمة الماشيين. كل سنة وكل عام نعقد رايتك، كل سنة وكل عام نعقد رايتك. حضرة الريوق طبخت لك جدر، لا تروح أرجوك ما تقبل عذر. حضرة الريوق طبخت لك جدر، لا تروح أرجوك ما تقبل عذر. من خدمتك حيل تفرح تفتخر، هاي فرصة وبيها خل تقضي العمر، خل تقضي سنين بخدمة الماشين. والدة وبالخدمة تعرف رغبتك، والدة وبالخدمة تعرف رغبتك. هلا بيك هناك داير قعدتك. هلا بيك هناك زاير قعدتك، انت بس تامرنا واحنا بخدمتك. هلا بيك هناك زاير قعدتك، انت بس تامرنا واحنا بخدمتك. كنا متحزمين بخدمة الماشيين، كنا متحزمين بخدمة الماشيين. كل سنة وكل عام نعقد رايتك، كل سنة وكل عام نعقد رايتك. من تفوت تقول كان يوم الحشر، تحضر الزهرة ويفوت المنتظر. من تفوت تقول كان يوم الحشر، تحضر الزهرة ويفوت المنتظر. تجرد الماشين تاخذ لك صور، بالحساب هناك تبنى لك قصر. للوقف الحسين بخدمة الماشين، دير بالك على الزاير وسطك، دير بالك على الزاير وسطك. هلا بيك هناك داير قعدتك. هلا بيك هناك زاير قعدتك، انت بس تامرنا واحنا بخدمتك. هلا بيك هناك زاير قعدتك، انت بس تامرنا واحنا بخدمتك. كنا متحزمين بخدمة الماشيين، كنا متحزمين بخدمة الماشيين. كل سنة وكل عام نعقد رايتك، كل سنة وكل عام نعقد رايتك. وانت ماشي فدوة خل نكسب اجر، مو قزاد حسين يشفي ما يضر. وانت ماشي، وانت ماشي فدوة خل نكسب اجر، مو قزاد حسين يشفي ما يضر. نحضن الزوار لو جانا العصر، لو تطب للبيت تامرنا امر. كلها تتغالب عليك تلقتك، كلها. كلمات وإلقاء الشاعر منذر الدليمي، الهندسة الصوتية صفاء الكناني، التوزيع محمد الأمير. تم التسجيل في استوديو صدى الحسين للإنتاج والتوزيع الصوتي. العنوان واسط الزبيدية، موبايل 0780 80 000 2. الإشراف الفني أنمار الدليمي، إدارة الإنتاج عباس الخزاعي وسيد حاكم الغالبي ومؤسسة رائد الوائلي. التوزيع الشبكي حسين البهادلي.